السلام عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة، واهم حاجة انكم تكونوا في صحة جيدة. اليوم غادي نشارك معكم الدجاج بالبطاطا حلوة والزبيب في الكوكوط. كتجي مريقه خاثره ولذيذه وسهلة في التحضير، ما كتاخذش بزاف ديال الوقت. كنديروا الدجاج في الكوكوط، دجاج مغسول ومنقي مزيان. انا هنا عندي تقريبا نص دجاجه منقيه ومحيده ليها الجلدة، درتها في الكوكوط وكنضيف عليها بصله كبيرة محكوكه او مقطعه مربعات او مقطعه مفرعه. هنا درت، ما عنديش بصله كبيرة، درت جوج بصلات صغار و مطيشه حتى هي moyenne مقطعه ولا محكوكه. انا حكيت البصله في الحكاكه غليظة، وبالنسبة للمطيشه راني قطعتها مربعات تقريبا. ومن بعد المطيشه كنضيفوا الثومه. هنا كان عندي غير واحد الطرس ديال الثومه صغير هو اللي كان عندي في الدار، والربيع.